السلام عليكم، كي دايرين خوت؟ مزيان، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي غبرت عليكم مره كنغبر شي مسائل شخصيه وصافي. اليوم ان شاء الله كنت جالس وكنت كنشوف واحد لي ماشين هنايا، وقلت علاش ما نعرفش المتابعين ديالي على الاجزاء اللي كتكون منهم لا ماشين الافي اوتوماتيك. لا ماشين الافي اوتوماتيك عندها شي بياسات اللي يمكنكم خصكم تكونوا عارفينهم بالناس المبتدئين ومزيان. قلت ندير هذا الفيديو هذا نشرح فيه شنو هما الادوار اللي كيديروا هذا كنقولوا حنا اللي كيديروا هذا الاجزاء هذه ديال لا ماشين الافي اوتوماتيك. اول حاجه كتكون عندنا واحد الكوندونساتور كما كتشوفوا معايا في الكاميرا. كوندونساتور هادي كيكون بريز ديريكت الكوندونساتور. كتكون عندنا بريسوستا خاصه بالماء، هادي النيفو ديال الماء بريسوستا. كيكون عندنا لاكارت الكترونيك بلاكا، هذه هي الدماغ ديال الماكينه الصابون. انا زيد تكون من بعض الاجزاء، ما عنديش كلشي حيت ما نقلب ندير الوينه هنا ولا ما عرفتش، ما عنديش كلشي. نشوف واش عندي بومبا. بالنسبه للبومبا انا لقيتها كاينه ديال البومبا، هذه هي ديال بالنسبه للناس اللي كيكونوا الماكينه ديالهم ما كتعصرش مزيان ولا كتوصل للتعصير وتحبس. اول ديفوات اللي يمكن لهم يكونوا هما هاد البومبا هادو، كما ضروري تحلها. تقدر تكون واحده فيها شي حاجه في هاد الفونتيلاتور. هذه كتخدم 220 فولت ليكوس، كتكون دايزه مع برونشيه مع لاكارت او البروغرام الا كانت الماكينه عاديه. كاين الكتروفان بالنسبه عندي هنا واحد لا ماشين الافي هنايا وجيكم. بالنسبه للكوندونساتور كتكون هنايا. انا هاد لا ماشين كنت مفرتكها حيد هذا الشيء. هذا هو الكتروفان، هذا هو الدور ديالو تيدخل الماء وكيدوزو لابواط اللي كيكون فيها التيد كما كتشوفوا. هذه مثلا ديال التيد ديال جافيل ديال شي ريحه ولا شي حاجه كديروا في لا ماشين. هذه الحجره باش لا ماشين ما كتهربش ما كتقلش، كتقل عليها باش ما كتهربش. بريسوستا هذه اللي كتكون فيها هنا بريسوستا الكترونيك، اللي كتكون ميكانيك عاديه. بالنسبه للباب كيكون واحد السيكوريتي دو بورت فيها هنايا. ايت ما نقلب، سمحوا لي، ايت ما نقلب على السيكوريتي دو بورت. واحد السيكوريتي دو بورت كتكون هنايا وكتكون مربوطه بليفيس. علاش؟ هي اللي كتشد هاد الانتيريبتور ديال الباب. اون فوا كتسد الباب ديالك، فاش كتسدو كديكلاري لاكارت الانتيريبتور كيسد الباب. علاش؟ باش حتى الا كان شي دري صغير ولا شي حاجه في الدار ما يمكنلوش يحل الباب يتزلع الماء مثلا، ولا يدير يدو هنا الدور الله يستر ولا شي حاجه. بالنسبه هذا هو التيو اللي كيكون كيجيب الماء. بالنسبه لهذا السلك هو اللي كيكون شاد لنا الجوان. هذا هو الجلده ديال الباب، الجوان ديال الباب. بالنسبه كاين طومبون داخل، كاين هاد لا بياس كتكون فيها الريزيستونس وكتكون فيها واحد الطرموسطه هنا الريزيستونس السخونيه، هذه اللي كتسخن الماء. خلاص من التحت كيكون فيها جروب. سمحوا لي، موتور كل وحده وكيدير. كاين ديال مثلا ديال ويربول، كاين ديال فيديت، كاين ديال براند، كل وحده وكيكون الموتور ديالها. نتمنى هذا الفيديو هذا يكون نال الاعجاب ديالكم، والحاجه اللي بغيت مره نبقاو نشرحوها بحال هكا نشوفوا على حساب لي ماشين، نشوفوا ما عندنا حتى شي مشكل. وكاين لا ماشين خلاص، هذه لا ماشين عاديه حتى هي. علاش دورنا الكاميرا نشوفوها؟ لا ماشين عاديه سومي اوتوماتيك اللي كنت كنشرح لكم. هادو هما لي زانتيريبتور اللي كيكون لي مينيتري. هاد مينيتري
حتى اللي كدور هكا ديال الجهه ديال التصبان. سمحوا لي شي اوكازيون عندي في الميحه ديال الجهه ديال التصبان. هادي لا مينيتري ديال الجهه ديال التصبان. كاينه هادي ديال الجهه ديال التنشاف ديال التصار ديال هكا ديال التصار. وكاينه هادي البومبا ماشي بحال اللي اوتوماتيك، هادي بومبا فيها عاديه. ها هي البومبا، هادي هي البومبا، تنقولوا بومبا. هادي كيكون راكب فيها واحد الخيط هنا، كتطلع وكتهبط صافي، كتسد داك القناه منين كيهبط سميتو الماء. بالنسبه هي فيها جوج جروبات، موتور ديال التنشيف بوحدو وموتور ديال الصبان بوحدو. فيها كوندونساتور اللي كنت شرحت لكم ديال 6 الخيوط محلولاش، ونوريكم شوف هي كانت مفتوحه نمسح. اسمحوا لي هي كنفتح كما كتشوفوا. هاد جروب ديال التنشاف هادي كيديروا لها ميكا على حساب ليزولاسيون ديال الماء. كوندونساتور شتو واش نحيد يدي هاد الكوندونساتور ولا ما عرفتش، حيت ما عمر حليتها. لا ها هي كاينه مخبعينها لداخل. كما كتشوفوا الكوندونساتور ها هي كيكون فيها مثلا هادي اللي كنت كتبان لكم 5/10. مثلا هاد الصفرين باينه 10 ميكروفاراد كيمشيو للموتور ديال التصبان، 5 ميكروفاراد كيمشيو للموتور ديال التنشيف. بالنسبه للبومبا اللي قلت لكم هي هادي كتهز وكتحط، مثلا كما غادي تشوفوا ديك الكورده كترخف وكتزير. هو الضوء. مثلا الناس اللي كيحبس ليهم الموتور ديال التنشيف، نعطيكم جميع المعلومات باش تستافدوا. الناس اللي كيحبس لهم الموتور ديال التنشيف كتكون لا ماشين باقا جديده، غتحاول كيكون هاد الفران هاد الفران فاش كيتقطع من هنايا ولا من التحت كيزير على الموتور، ما كيخليهش يدور. حاول انك تجي من اللور ديال الماكينه وتحلها، تحل الماكينه بشويه عليك وتجبد هاد الفران هذا وديماريها، ما كتكلاض ولا والو. ولا حاول مثلا انت دير شي حاجه باش ما خاصكش تشدو، جبدو بشي حاجه بشي بانس ولا، وشوف ودور الماكينه. الا كان منو ديفو راه ديماري الموتور. كيكون واحد مشكل اخر هو انه كيكون واحد الانتريبتور هنا ديال الباب، واحد الانتريبتور ديال الباب. نشوف واش نلقى هنا. سمحوا لي ما لقيتوش، كيكون ماشي مشكل. غادي تحل الماكينه من هنايا. كاين مثلا هادي ها هما لي فيس هنايا كيبانوا لكم، وكاين فيس اخر كتحلهم. كتهز هادي، كتهز هاد اللعيبه هادي، هاد الكاج ديال لا ماشين، وكتلقى واحد كي كنقولوا حنا كروشيات كتدفعهم طورنوفيس بلا وكتطلع شويه عليك حتى كتفتح. كتلقى مثلا الا كنتي كدور المينيتري، ما كتسمعش الموتور بصفه نهائيه. ملي كنت كتسمع الزنزير راه 100% راه من الموتور ولا من الفران. ما كنتش كتسمع الموتور. كيكون واحد الانتريبتور هنا ديال الباب، باش كتحل الباب كيسكت. فاش هذا كي كان قاطع الضو ما ندوش الضو كيسكت ليك الموتور، ما كيخليهش، ما كيدوزوش الضو، واذا ما كيخدمش. هادو هما المشاكل اللي كيكونوا في الماكينه التصبين. وكاين مشكل اخر هو الماكينه مثلا، سمحوا لي نحيد عليكم هاد الشيء. الماكينه الا كانت كدور وكدير صداع وشديتيها بيدك بحال هكا وبدات كدير صداع ما كتقدرش تدور، راه كيكون المشكل من البولي او كنقولوا له اللاكس اللي من التحت. كتحيد هذه، كتفسخ من هنايا، كتحيد الطريبيشه، تلقى واحد الطورنوفيس ميريكان واحد الفيس ميريكان كتحلو، كتحيد هذه، كتفتح الماكينه من التحت، كتحيد ليها. كنت شرحتها في واحد الفيديو الاول في القناه يمكن. وكتحيد داك الطومبور، كتمشي تجيب بحالو، كديرلو السيليكون ولا الفلامبو ولا، وكتركبو على ماشين ديالك خدامه. حداها حتى الثلاجه نديرو واحد الفيديو بسيط على الثلاجه. الثلاجه حتى هي كما كتشوفوا هادو عندي هنا الى فيراي. الثلاجه
هادي باب واحد، هادي هي اللي كنقولو حنا باب واحد، فيها ما فيهاش فريكو، فيها غير باب، فيها فريكو صغير هو الداخل اللي كيكون بالباب ديالو هو هذا. هاد الفريكو فيه فويت. هاد البلاصه ديال الترموسطا ها هي لاكاج ديال الترموسطا كما كتشوفوا، راني فاتحها محل الترموسطا. الترموسطا هي هادي كما كتشوفوا، هادي كنت شرحت لكم في الفيديوهات. هذه هي الترموسطا، هذه هي الترموسطا. الترموسطا صافي ثلاجة عادية. شوف فيها ترموسطا، فيها هذا هو الفريكو صغير هو، والجهة الثانية ديال الخضرة فيها مثلا الثلاجة عادية ما فيها والو، خاصك تحفظ لها الرشيمة ديالها. فيها كونتونسور أو رادياتور، هذا هو الروتور ديال الفريكو اللي كيرجع. بالنسبة للموتور هذا بريز ديال الضو اللي كيدخل. بالنسبة للابواط ديال الموتور هي هذه، كيكون فيها ريولي وكليكسون، نوريه لكم دابا حتى هو. اسمحوا لي يمكن راه عندي هنا اي حاجه بغيت نوريها لكم في هذا الفيديو دسكس. بالنسبه لهذا رولي وكليكسون مشروك، كيكون مجموعين. هذا كليكسون حجره بوحديتو، شوف كليكسون كي داير، اسمحوا لي كليكسون كي داير. كيديروا لي حتى هذا ها هو رولي. بالنسبه للرولي اغلبيه الروليات كيمشيو بجوج، ها رولي ها كليكسون. وكاين كليكسون ديال كيسموه بوشا، ما عنديش هنايا ما عنديش. هذا هما الرولي وهذا كليكسون، هذا هما الرولي والكليكسون. فاش كيمشيو لك هذا يقدر الموتور كيبقى يزنزل ما يديماريش، حتى هذا نفس المشكل ما كيديماريش. اذا هذوك ضروريين في الثلاجه ديالكم. بالنسبه لليكود ديال الثلاجه واحد النصيحه نزيدها لكم، الثلاجه تقدر تعرفها واش ناقصه من الغاز ولا فيها الغاز من الكوندونسور. الناس اللي كيكون عندهم ما عندهمش هاد الشبكه هادي هكا تكون كاستري مع الجناب داخل لداخل او مع الظهر. بالنسبه هذه هي الشيمه مثلا كي كنقولوا لها والله نسيت، اللوحه ديال المعلومات ديال الثلاجه. مثلا الثلاجه فيليبس قديمه، نتمنى نكون الكاميرا كتبين لكم مزيان. الكلاس اس تي بالنسبه 0.8 امبير، 110 واط، 50 هرتز، 220 240 فولت، 290 لتر، بالنسبه للطوطال 250 ديمتر، 250. بالنسبه للغاز، الغاز راه ما كتهزش الثلاجه بزاف، كتشوفوا 0.100 كيلو غرام. وهذا كيبقى النيميرو السيري ديالها. نتوما ما عندكم ما ديروا بهاد المعلومات. مثلا الغاز كنتي كتستعملوا، حنا الغاز كنخدموه غير بالمانو في المغرب هنا قليل اللي كيديروا بالميزان. هذه الشيمه ديالها صعيبه باش نفهمها في الاول، ما عندنا مشكل. خصك انت تفهم كدير تخدم الثلاجه. مثلا نوصيكم واحد القضيه في هذا الفيديو هذا، وخلي نديرو طويل، ما عندي ما ندير لكم نديرو طويل ولكن يكون فيه شويه الافاده. بالنسبه للموتور هذا هو الكومبريسور ديال الثلاجه، لو كومبريسور ديال الثلاجه. بالنسبه للاخوان العرب اللي كيقولوا لي اللي كيخبروني انني نبقى نتكلم باللغه العربيه، ان شاء الله نحاول نبقى ندير فيديوهات باللغه العربيه، واخا انني ما كنتقنش اللغه العربيه، حنا الدارجه المغربيه. بالنسبه لهذا هو لاسبيراسيون، كيكون عندك جوج، هذا وهذا كياسبيريو اسبيراسيون. مثلا هذا الفالف يمكن لك تحيدو وتردو لهنا، وهذا تردو لهنا بحال. هذا الجوفورمون هو اللي كيطلع للرادياتور. كما كنت انا فاش كنعرف الثلاجه ديالي فيها الغاز ولا لا، كنجي الكود الاول مثلا اللي طالع من الموتور الجوفورمون، وكنحط يدي عليه فاش تكون الثلاجه مديماري. الا لقيت الكود الاول سخون والثاني سخون وتقريبا الثالث هو سخون، راه الغاز مزيان. لقيت الاول بارد والثاني بارد والثالث بارد والرابع بارد، اذا الثلاجه والموتور مديماري، اذا الثلاجه كيكون فيها مشكل ديال الغاز، ان الغاز ناقص. بالنسبه للنوعيه ديال الغاز، كل موتور كتكون فيه نوع ديال الغاز. مثلا هذا غادي يكون 134 راه محيه، ولكن غادي تلقاوها هنايا ما تبان لكم مزيان،
كتلقاوها هنا، ولا هاد الموتور باينين ديال 134 الموتور. بالنسبه للدوره اللي كيدير الغاز، ان الغاز كيكون في الموتور، الموتورات كيكون فيه الزيت، فيه سميتو ستاتور روتور، فيه كلشي موتور. نشوفو الماء كيطلع كيرجع من الرادياتور كيخرج فين كيمشي لنا الفلتر. كما كتشوفوا ها الفلتر الا كانت الفلتر مبوشيه راه الموتور ما يقدرش يديماري. هذه نقطه زيدوها عندكم بالنسبه للدراري اللي كيقراو او ديال الدومين بادين في الدومين. حاولوا النهار اللي تمشيو عند شي كليان وتسيو له الموتور ما تقولولوش محروق او الموتور ما خدامش حتى تيقنوا انكم ديروا ديريكت، تحيدوا البياسات وديروا الديريكت ما ديماراش. نحيد الفلتر من هنايا، الا لقيت الغاز خرجني من مبوشي حاول ندير ديريكت للموتور ولا نحيدو من هنا ونتيقن الموتور، نتيقن منه واش كاين فيه الكمبريسور مزيان ولا لا. ديما نبقى نحيد الفلتر من هنا وندير بيدي نعرف الكمبريسور ديال الموتور. عندنا سيدي كابيلير هو هذا هو مهم في الثلاجه. كيكون عنده واحد ثقب صغير، هو كنتمنى يكون كيبان لكم. ثقب صغير هو اللي كيدوز منه الغاز، كيتكمبريسا فيه الغاز باش كيدخل للفريغو. كيمشي مع هذا باش يدخل للفريغو، كيمشي مع الجوتور باش كيدخل للفريغو. اون فوا كتضغط على الغاز كيعطينا البروده مزيانه، كيدخل للفريغو وكيرجع روتور صافي. كيرجع روتور عاوتاني للموتور وكيوليو عاودو نفس القضيه. الموتور عنده لي باط، فاش كيموتوا هاد لي باط هادو الا كان الصداع في الثلاجه تحاولوا تشوفوا هاد لي باط واش مزيانين ولا كيموتوا. وكاين لي باط لداخل اللي كيموتوا الموتور لداخل كيدير الصداع. داك السيت ما عندك ما ديرهم كتبدل الموتور. نتمنى من الله سبحانه وتعالى انني كنت وفقت في هذا الفيديو باش نوصل لكم شي افكار بالنسبه للدراري اللي بادين. عندي كنشوف هنا وكنبغي نقول لكم هذه كتكون هي ديال التعصير ديال لا ماشين على في سومي اوتوماتيك. بالنسبه لهذه ديال الغاز، هذه ديال الغاز كما كتشوفوا قرعه ديال الغاز. هذه الفانتو كاينه 134 كبيره، هذا هما ديال 134 هادو 13 كيلو. كاينه مثلا هذه اللي ولات دابا 134. كاينه السيسون، كاينه الار 600 حتى هي باش كنخدموا. هادو الانواع ديال الغاز اللي شفتهم عندي هنا وبغيت نزيدو حتى هما نوريهم لكم في هذا الفيديو هذا. كاين ان شاء الله ما يتشاف بزاف اما كنساليش والله العظيم. كاين لي الشوفويات، كاين الموليليكسات حتى هما، كاين بزاف ما يتشاف. نتمنى كل مره نلوح لكم فيديو. بالنسبه للبريسوس نتمنى نكون شرحت لكم كي كدير تخدم. اون فوا كتخليها كتصب بحال نصتي فيها كتسمع واحد كليكاج. فاش كيوصل لما واحد النيفو كديكلاري هي الموتور باش يخدم. هذه اورلوج كنت شرحت لكم. تالي واحد لا مارك ديال الاورلوج كيريغلو بها الضو، كيريغلو بزاف ديال الحوايج. ما بغيتو حتى هي شي نهار نديرو عليها شي فيديو. بزاف ديال لي مارك سمحوا لي. كاين كنخدموا ان شاء الله حتى مره كنخدموا البارابولات. بالنسبه للتيو ديال ماكينه الصابون اوتوما عاديه ولا طومبور كنركبوا اغلبيه فلامبو. هذا هو فلامبو، الكولا ديال فلامبو باش كنلصقوا التيوات ديال الماء. نتمنى الاخوان ديالي يكون فتكم في هذا الفيديو هذا وتكونوا استفدتوا معنا بزاف ديال الحوايج. ونتمنى في الفيديوهات الجايين وحتى الا بغى شي واحد شي حاجه يكتبها في لي كومونتير ونتمنى نتوفق نشرحها لكم. واسمحوا لي الا درت شي اغلاط ونشوفوا ان شاء الله الفيديو الجاي. و صافي ما بقيت ما نوريكم دابا. نتشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي. يلا السلام عليكم اخوتي.